وصل صوتك. نحن كورال بوسيف وسيء جينا باش نقابلوا طيور الجنة. تفرجت فيهم البارح. قاعدة مرة جوا حوش الدار تحت الزيتون الخضرة جنب كليل الغار، كانت أمي الحنونة عم تخبز الصغار. جينا لاستقبال أطفال الأردن، بما أن نحن ككورال فسيفساء باش نكونوا موجودين في الحفل الأول في إطار تكريم الفنان العربي الكبير لطفي بوشناق اللي أنتج للكورال هذا 13 أغنية، منهم أغاني توجت في مهرجان الإذاعة والتلفزيون في مصر، اللي ألم اللي نحن ككورال عمره 27 سنة الإنتاجات نتاعو الكل موجهة وباللغة العربية الفصحى، لم يقع إنتاجها التلفزيون. الطفل التونسي شبيه إلى متى يقع معناها متواصل تهميشه. الحصص التلفزية اللي موجودة تو مع احترامي للمنتجين نتاعها، لكن ناقصة ياسر بيداغوجيا وحتى فنيا. ماذا بينا لو يقع لهو أكثر بالأطفال، على خاطر هم اللي باش يحملوا المشعل في المستقبل. قدم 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 قدم. الله ان شاء الله جايين نفرح هيك مع اهل تونس وننبسط ان شاء الله يا رب، دائما الفرحه والسلام هيك يعم اهل تونس يا رب، ان شاء الله دائما مبسوطين. كثير كثير حبينا نيجي على تونس، احنا اصلا كثير بنحبها، واحنا حبينا نروحها عشان حريتها، وخلص صرنا كثير كثير انه تونس عندنا كثير غاليه على قلوبنا. في تونس عندنا وصول النجوم الدفعه الاولى، وما زالت عندنا دفعه ثانيه ان شاء الله غدوه ان شاء الله في حدود الساعه 11:30 في الليل. هاي العروض باش تكون ايام 13 في دوره المتوسط في رادس لاول مره. الحفل الثاني سيكون في مدينه صفاقس في قاعة الرائد البجاوي، والحفل الثالث بإذن الله باش يكون في المنزه. ونذكروا أنه حفل المنزه بالنسبة للتذاكر على حفل المنزه انتهت.